ايوا ما تعطينا نديرو لا سلو لا حتى شي حاجه. يعطيني باش نمشي ندير نجيب التقضيه، يعطيني شي 4000 ريال ولا 6000. راك عارف السلو راه كيبغي القوه. كيفاش 4000 ولا 6000؟ واش 4000 ولا 6000 كلها ديري بها انت سلو؟ بزاف عليا. سمعتي قالت لك 4000 ولا 6000. بنيتي واش بغيتي تهلكي هذا الراجل؟ واش ما بقاش عندكم الصبر؟ واش 4000 ولا 6000 هتجي ديري بها انت كلها سلو؟ 4000 ريال ولا 6000 الناس راه دوزو بها رمضان. كتشوف الوالده، شوف، قالت لك 4000 ريال ولا 6000 ريال. واش انت مسطيه ولا بغات تحمقينا ولا شنو بغات ديري؟ شنو باغا تصنعي شي حاجه اللي ما كايناش؟ سلو ب 6000 ولا 4؟ شفتكم بحال اللي درتو فيا ولا ما نعرف شنو، ولا باغا تدوروني ولا شنو. راه 6000 ريال بحال كدير سلو. راه شنو كيلو د الجلجلان، كيلو ديال اللوز، كيلو ديال الكاوكاو، عاد النافع، المسكه الحره. يعني لا شحال بغيتي هذا السلو غنديرو؟ واش نديروه ب 20 درهم؟ شحال تجيب 2 دراهم؟ يعني ما راه 6000 ولا 4000 ريال، 4000 ريال وراه دير لك غير شويه، يعني ماشي واحد الكميه اللي بزاف. المهم انا لما بغيتوش انا نمشي ندوز رمضان انا عند ماما. انا ما ندوزش معكم رمضان اصلا، نتوما تسطيو. ابنيتي حنا ما قلناش بحال هكا، يعني قلت انا شري، انا نعطيك الاقتصاد، انا باش نقتصد عليك وتعرفي الاقتصاد وباش ديري دارك تا انت وديري محلك وديري كلشي ديالك. اما لا بقيتي بهاد الحاله هادي 6000 ريال ديري بها انت سلو، راه ما يمكنش ابنيتي. انا نقول لك كيفاش تقتصدي على راسك وكيفاش تسيري راسك. هيعطيك واحد 20 درهم 400، غادي تمشي تشري 2 دراهم سنيده، شري نص كيلو ديال الفرص الرطب، شري 5 دراهم ديال الكاوكاو، شري 10 دراهم ديال اللوز، وشري شويه ديال المسكه الحره وشويه د النافع وشويه د القرفه، واجبني تيديري سلو. ها واش 6000 ريال واش بغيتي تخرجي على هذا الراجل؟ شوفي مسكين، شوفي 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 كيتعوج مسكين بالبلي. انا خالتي اللي تعوجت وانا اللي عوجات لي الايام من وليت ندوز انا ندير السلو ب400. واش عباد الله، واش نتوما فوق الارض ولا من تحت الارض؟ واش باغيين تصنعوا شي حاجه اللي ما كاينش؟ كيفاش 2 دراهم السنيده ونص كيلو ديال الطحين و5 دراهم ديال كاوكاو؟ انا محل نتوما كتسخروا منا عباد الله. انا شطيطي من البيت، تهزي شطيطك سيري هزيهم وسيري بحالاتك. شنو ندير لك انايا؟ 6000 ريال انا ندير بها انا سلو ونجلس انا على الدص. انا رمضان راه تابعوا المصاريف بزاف، راه ما تزيدينيش انا بهاد السلو ولا هاد الشباكيه ولا التمر ولا ما نعرف شنو. انا ما عجبك حال راه كتعرفي هذا كلام. انا راني غادي نمشي عند ماما ندوز عندها رمضان، وانتوما دبر راسكم. من ولينا سلو ب400 والكاوكاو ب5 دراهم واللوز ب10 دراهم، انا نهز الشطيطي ما نباتش هنا. انا الله يعاونكم والله يعاون العام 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 العونات. سيروا خوتي الله يسهل عليكم، ديروا سلو ب400، ديروه ب5 دراهم. نتوما شريو غير درهم درهم من الحاجه، شريو غير درهم درهم من الحاجه والله يعاون.